السلام عليكم خوتي خواتاتي عشاق اثاث ثقة. اثاث ثقة خمت عليكم وجبنا لكم ال chambre 30 اللي دارت الله يبارك خرجت قوة، خدمناها في quatre portes والمشاهدين تاعنا يعرفوا هذه ال chambre. اليوم اثاث ثقة دارت لكم promotion في ال chambre هذه. ال chambre كاملة مكموله، درنا لها matelas D 30، sommier coffré، porte-manteau، زوج مخايد، مسند وبوف تاع الريش. هذه ال chambre كاملة مكموله. اثاث ثقة خمت على المشاهدين تاعها وردتها ب 17 مليون، فيها النقل والتركيب على 48 ولاية. خاوتي خواتاتي واش نقول لكم، ال chambre هذه اللي خرجت قوة الله يبارك. وواش نقول لكم، نشكر الصناع تاعنا اللي خدموها الله يبارك، خدموها في quatre portes. درنا لها الفوق trois chapeaux، باب avec motif. هذا ال motif اللي درنا منه في les lits وفي la coiffeuse وفي les tables de nuit. وهذه ال chambre درناها deux portes ouvrantes و deux portes coulissantes. خاوتي خواتاتي نشرح لكم ان شاء الله تتبعوني. بسم الله نبداوكم بالباب الاولى ouvrante اللي درنا فيها ثلاثة les étagères. كي نقولوا ثلاثة les étagères نقولوا اربع طبقات، واحد زوج ثلاثة أربعة. تثبت خيرك يلا نروحوا للوسط تاعها. الوسط تاعها ثاني درنا لها أربع les étagères. كي نقولوا أربع les étagères نقولوا خمس طبقات. تلفت ثاني خيرك يلا، واحد زوج ثلاثة أربعة خمسة. خرجت الله يبارك. نروحوا لهنا للوسط تاعها، الزجاج خدمناه ب l'incision، درنا له design شباب بزاف. هنايا درنا la garde-robe تاعها اللي درنا فيها طاجيره، وهنا تجي ال tringle تاعك و la finition عند اثاث ثقة. كيما تشوف من برا تشوف من الداخل، خدمة واحدة. هنا درنا لها رايه تركيه، حاجة شابه. نروحو للباب quatrième ouvrante، هاي ليكم خاوتنا ثاني فيها ثلاثة les étagères. كي نقولوا ثلاثة les étagères نقولوا أربع طبقات، واحد زوج ثلاثة أربعة. ثاني تلفت خيرك يلا. و la finition خاوتي واش تشوف في le haut، تشوف في الباب ولا في le bas، خدمة واحدة. نزيدو نروحو هنايا، هنا côté gauche côté droite درناه بالله ثاني bleu، درنا لها deux tiroirs. ها هي تركيا خرجت قوة الله يبارك. نروحو ثاني هنا les tables de nuit تاعها و le lit اللي خدمناه فيه motif واحد. هذا ال motif تشوفوا في la garde-robe، تشوفوا في les lits، وتشوفوا في la coiffeuse. ال banc تاعها اللي درنا فيه 1 mètre 60 على 1 mètre 90، يخرج كاع anti-tache premier choix. هاي ليكم خاوتنا واش تشوف في petit dossier ولا côté ولا le lit grand dossier، خدمة واحدة وخرجت خدمة متقونه الله يبارك. درنا بال design ثاني شباب بزاف هنايا. La table de nuit ثاني اللي درناها بال LED وال motif هنايا تاع في الزجاج اللي تشوفوا في la garde-robe تشوفوا في ال table de nuit. نروحو ال tiroir تاعها، ال tiroir تاعها هاوليكم خاوتنا راهي تركيه هنايا bien propre bien fini، حاجة من نوع رفيع. نروحو la coiffeuse تاعها، la coiffeuse تاعها اللي درنا فيها trois tiroirs. في الزجاج تاعها درناه بال LED bleu ثانيك، motif اللي تشوفوا في la garde-robe ولا تشوفوا في les lits ولا تشوفوا في les tables de nuit، خدمة واحدة. ها ليكم خاوتنا ال tiroir تاعها toujours راهي تركيه bien propre الداخل bien fini، اللي خرج قوة الله يبارك. فيها trois façades، كاينه façade زوج ثلاثة، خدمة واحدة. والاتقان ثم الاتقان عند اثاث ثقه، la finition، ونخرجوا سلعتنا متقونه الله يبارك. خاوتي خواتاتي، نزيد نعاود لكم هذه ال chambre درناها في ال promotion، زدنا لها كاملة مكموله، كي نقولوا كامل chambre complète، فيها matelas D 30، sommier coffret كاع bois، porte-manteau، زوج مخايل، مسند وبوف تاع الريش. هذه درناها ب 17 مليون برك، والنقل والتركيب على 48 ولايه. خاوتي خواتاتي، واش نقول لكم؟ عشاق اثاث الثقه، حنا انتم واش commentيت لنا، حنا رانا نتابعوا فيكم ونتبعوكم واحد بواحد، وان شاء الله يكون هذا السعر يرضي كاع الجزائريين، وحنا راضيين بكم على كل حال. واش نقول لكم خاوتي؟ زورونا بالصفحه في اليوتيوب، كثرونا les j'aime، وحنا في الخدمه. سلام.